صراحة يعني هو أغرب موقف مر معايا، يعني دخلت البيت زيارة فلقيت تقريبا خمس عوائل هم بالبيت، يعني خمس اخوة، البيت 100 متر، فكل واحد متزوج اثنين. يعني شلون؟ كل واحد متزوج نسوان اثنين. اي، وايش قد عنده كل نفر، يعني كل عائلة 10 نفرات، هم خمس عوائل. لا، تشاقة والله، تشاقة والله. اي والله، 53 نفر، بيت 100 متر. 100 متر؟ اي والله. بالسطح عايشين. اي والله، فاستغربت بيه، مع العلم هم اصلا نازحين، يعني ما عندهم لا استمارة. لا عندهم مثلا، لا عندهم مطبخ، لا عندهم كاونتر، يعني المواعين مالهم بالقاع، الابواب ما عندهم ابواب، شنو، بطانيات. لا يابا. اي والله. زين، هاي الاستمارة ايش قد طولت وترستها انت؟ والله تقريبا ساعتين ونص انا عندهم بالبيت. الله اكبر. اي والله، والدته هم عايشه وياه، اخته عايشه وياه، فوق يعني كل هاي.